نواف انطلعت اليوم صح؟ تفضل نواف، نواف عقاب تفضل معنا. المرة اللي فاتت كان مقلب، المرة هذه جد، المرة هذه أنا جد، المرة هذه جد، لأنك أنت طلعت، أنت طلعت وخروجك هذا، والآن خصم عليك عشان المايك، وخروجك هذا شغال إيه اللي قبل شوي، وخروجك هذا خلاك تدخل برايم، يعني أنكسر أقعد هنا عادي. أنت برايم، طيب أنت برايم، طيب جايب عذر إيه، أنت عارف إنه الخروج بعذر نفس جريم، عندي عذر. من ضمن الخصومات اللي انت عارفها غير الخروج، غير الخروج، الغياب عن الصلاة، تأخير عن الصلاة، فقرات، وأكثر خصم أنا شفته عندك المايك. أكثر خصم كان المايك. المايك الحين غيروا لي خربان. ايوه غير المايك انه يكون خربان، هم يشوفون، هم يعرفون. انت خربان. في مايك خربان، يعطونا حق مذيعين. يعرفون يعرفون يا رجال يعرفون، والله تقعد تقول المايك خربان، عندك منيب هنا من هو اللي سحبه، منيب كان يعني من ما بذكر اسم برامج من هذا ثلاثة مدري اثنين صح منيب اثنين لثلاثة من بيت شو اسمه من بيت اللي شو اسمه ايه من بيت اللي شو اسمه هو ماسك المتسابقين يعني يعرف يدن صح. الكاميرا الثانية وين هي؟ عطني عطني الكاميرا الثانية يا بابا، يصير مخرج انا هنا، عطني الكاميرا ذي اللي قايلة كذا علينا ايه جبها جبها ايه عطني هذه هذه ابي هذه ابي هذه ايه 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 وصل وصل. طيب شوف الكاميرا هذه معنا الحين، هذا نواف عقاب، مفروض إنه كان برايم والحصان أنقذتك، أعطونا صورة كذا لك سوي كمان تفضل. مفروض إنه برايم، مفروض إنه برايم، مفروض إنه برايم، ولكن عشان الحصانة اللي عنده نواف، نواف عقاب أنا جبتك عشان تقول جمهورك شيء، لأنهم هم اللي دعموك، هم اللي وقفوك، وهم اللي جابوكم ويخلوك تكمل. انا الان اطرم، يستاهل اطرم لين تخلص الفقره. والله ما اتكلم دام بابا موجود محق بابا. يا بابا يا بابا يا بابا تكفون يا اعداد، تكفون يا شباب، خلاص لا تحرجوني مع شباب اكثر من كذا، خصوصا نواف. الاسبوع اللي فات الحين كثير علي انا والله مع نواف. نواف تقبل عذر اخوك؟ تقبل عذري؟ هو منك اكيد، انا اي شيء يسوونه انا في وجهه. هو منك ولا من الرجل اللي انا خابر؟ انا ما دام هنا انا في الواجهه الان، تقبل عذري والعذر عنهم كلهم. هالمره مقبول، والثالثه اقسم بالله ثابته. الثالثه والله انك ابراهيم، اعطونا اعطونا اعطونا. هات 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 هات، انت يعني من اقل الشباب رصيدا، اقل الشباب.